المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الآثار الحميدة أيها الإخوة: تواضع العبد وانخلاعه من الكبر والغرور والعجب. فقير، ملابسك التي عليك ليست لك، خلاياك التي تتحرك بها هذه ليست لك، فأين يجد الكبر طريقا إليك يا أخي؟ وجودك أنت ليس منك، هدايتك صلاتك وصلاحك وتسبيحك ودعوتك وعلمك ليس لك شيء منها، كلها من الله. فلذلك يخلع من القلب الكبر بالكلية، ولذلك لم يقبل الله عز وجل مثقال الذرة منه. فإذا هذا من الآثار الحميدة لحضور الافتقار في القلب. دعاة للهدى دنيا ودينا على منهاج خير المرسلين، وبالحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين.